باجي. يا اخي ديما باش تقعد هكا؟ وكيف حبيتني نقعد هكذا؟ تي ليه؟ نحكي على العرس. تاع من؟ نتاعك. وقتها؟ اوه على السعدي، انت عمرك خطبت؟ خطبت خطره، قلقني باباها صرفقته. اوه وهي زعفت ما على باليش علاه. حتى انا ما نعرفش علاش. كش ما تعرفي وحده؟ اي نعرف، اما اللي نعرفها ما تحبش شكون يصرفقها. ما انا نقول لها تقعد في دارهم. هيك قاعدة في دارهم. هاي هز القفه برا قضي لي. مولاي مستدعي اليوم مغني كبير باش يغني له في الديوان. والصرف نديه؟ اي الصرف نديه يا سيدي، هاي الليستة والفلوس في القفه. يلا باجي. مرحبا بكم في كوجينة عاشور. كيما كل حلقة، هذه حلقة جديدة باش نقول لكم كيفاش تعملوا جاتو بنين وتضيف زيادة باش تكتشفوه ياسر ياسر هايل. اقعدوا معنا ما تبعدوش. السلام عليكم. عسلامة. أهلا نورية، كيف حالك؟ مرحبا. ترحب بك الجنة، وش حوالك؟ سليم الشاوي. ما شاء الله على مطبخ نورية، وش حوالك؟ الحمد لله، من الصباح نستنى فيك. الله الله عليك، وش حوالك؟ أنا جيت عيان من ال voyage. ايه لطف عليك. ودور شوية في القصر. ايه وداتني الروايح بسم الله ما شاء الله. وش حوالك انت نوريه؟ الحمد لله، نسأل على حالك. والله في نعمه، الحمد لله. ربي يبارك فيك ويعطيك ويزيدك. هاني مقبله وانا باش نحضر لك الحلو البنين هذا، truffe au chocolat. Le truffe au chocolat. ايه الله تعجبك؟ جميل. انا ما نعرفوش exactement. ايه الا كانت تقول لي كيفاه تخدم ماذا بيا. باش نشوفوا انا وياك كيفاش باش يطيب. Bien sûr. ايوا شي مرحبا يا مرحبا. هذه باينة الزبدة هذه. يزي. ها باينة. لا لا زيد ثبت زيد ثبت. الزبدة سبحان الله وبحمده. لا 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 ما... انا صايمين sinon ندوق. ما باينة الزبدة. ها باينة الزبدة هذه. هذه الزبدة اي صح. هذه الزبدة يا سليم. الله الله. سليم. نعم. ما نجمش انا نبدا نقد في الجاتو وما تغنيش. انا نقد الجاتو ندخلوا بالغناء، بعد ندخلوا بالغناء. بالغناء ماناش قاعدين نعملوا. واش تسمعي انت نورية؟ واش تسمعي؟ انت سمعني اللي تحب انت. مثلا اللي تحب. واش راح نسمعك انا في رمضان؟ خلي الغيطه تعمل عيطه. دن. يلا العيطه نتاعك. الجلبي خويا لا تعذيش الغرقانه، الجلبي خويا لا تعذيش الغرقانه، هالجلدي خويا لا تعذيش الغرقانة، عسكر فرنسا يقتلوك بالغضرة. اللطف. شحال واعر الصيام. يا الله يا الله. واعرة حلوة حلوة. لا parce que جبناها طريق على ديك. انا نسكن في الشرق الجزائري. اي انا نسكن في سكيكدا. محلاه الشرق. وجابتني طريق وانا لحقنا بالسلامة الحمد لله. اي واش راكي انت؟ انا الحمد لله. انا بالغناء ونعمل في الجاتو، فما نعيم اكثر من هكا. شوف والله بصحتك. باش نعملوا الزبدة هكا شوية بيدينا. علاش؟ خاطر كل شيء هذا باش نلموه مع بعضه. صحيت. ريت كيفاش؟ سليم تكتب الشعر انت زاده؟ نكتب وين نكتب شوية، عندي شوية، عندي تجربه شوية في الشعر وفي شوية في الغناء، شوية في التلحين، شوية في التوزيع، شوية. قل لي شوية هكا شعر. مثلا علاش؟ شعر مع الزبدة. شكون هادي؟ شكون هادي؟ شكون هذا الطير الهايم؟ غريبة ولا بنت بلادي ولا خيال معيش بنادم؟ عينيها سودة قتاله والريش عليها متلايم والرقبة ماشي من ولا وجه ما